الساعة 6 الصبح، سيناريو كلنا حافظينه. أول حاجة الواحد بيعملها أول ما يفتح عينه إيه؟ يمد إيده على الموبايل. بس النهارده في حاجة غريبة. علامة التحميل دي عمالة تلف وتلف وما بتقفش. الرسائل اللي بنبعتها مش بتوصل أصلا. نفتح تطبيقات الأخبار، صفحات بيضة. نفتح برامج الأسهم، كل الأرقام متجمدة على بتاعة امبارح. لا، المشكلة مش في موبايلك ولا حتى في الواي فاي. دي بداية سيناريو مرعب. سيناريو ممكن يرجع العالم كله سنين لورا في دقايق. هي دي اللحظة اللي بنكتشف فيها إن الكلاود أو السحابة اللي فاكرينها بتطير في السما دي هي في الحقيقة حاجة تانية خالص. في الشرح ده هننزل مع بعض الأعماق المحيطات عشان نفهم قد إيه عالمنا الرقمي ده اللي معتمدين عليه في كل حاجة هش جدا. الجملة دي بتلخص الحكاية كلها. فكروا فيها كده، حياتنا كلها حرفياً من أول رسالة الواتساب اللي بنبعتها لحد التحويلات البنكية اللي بتشغل اقتصاد العالم، كل ده متعلق على شوية خيوط إزاز رفيعة قوي مرمية في قاع المحيط المظلم. ولو الخيوط دي اتقطعت كل حاجة بتقع. طيب، عشان نفهم القصة دي بجد لازم الأول نهد أسطورة كبيرة كلنا مصدقينها عن الإنترنت، وهي إن العالم الافتراضي ده له جسم مادي وملموس. كتير مننا فاكر إن الإنترنت ده عبارة عن إشارات وداتا طايرة في الهواء بتجيلنا من أقماق صناعية بتلف حوالين الكوكب. ده الوهم. الحقيقة بقى مختلفة 180 درجة. الإنترنت بتاعنا ده عبارة عن نبضات ضوء، مجرد نور بيجري بسرعة خيالية جوه كابلات في قاع المحيط. والنقطة اللي لازم نقف عندها هي الرقم ده 99%. 99% من كل الداتا اللي بتتحرك بين الدول، يعني تقريبا كل حاجة بنعملها أونلاين بتعدي من خلال الكابلات دي. طب والأقمار الصناعية دورها يعتبر ولا حاجة، شبه مش موجود قصاد الشبكة الجبارة دي اللي في قاع البحر. الشبكة دي مش مجرد أسلاك، دي فعلا العمود الفقري للاقتصاد العالمي. احنا بنتكلم على أكتر من 1,700,000 كيلومتر من الكابلات، يعني كابلات تلف الكرة الأرضية أكتر من 40 مرة. الكابلات دي بتنقل معاملات مالية بتوصل قيمتها ل 3.65 كوادريليون دولار سنويا. رقم مرعب بيعتمد بشكل كلي على الخيوط دي. هي دي اللي بتربط مراكز الداتا العملاقة ببعض، هي دي الكلاود الحقيقية. وهنا بقى بنوصل لنقطة أخطر وأهم، إن في أماكن معينة في العالم بتشتغل كقلب للشبكة دي كلها، اللي بيسموها نقطة عنق الزجاجة. ومصر تحديداً هي واحدة من أهم النقط دي، إن ما كانتش أهمهم. حوالي 17% من كل ترافيك الإنترنت في العالم بيعدي من خلال الأراضي والمياه المصرية. يعني إحنا حرفياً قاعدين في قلب العالم الرقمي. طب تعالوا نتخيل رحلة الداتا دي سوا. بتيجي من آسيا، تدخل على البحر الأحمر، توصل لمحطات الإنزال على السواحل المصرية، وبعدين تمشي جوه مصر في مسارات أرضية مؤمنة، وتطلع تاني من البحر المتوسط في طريقها لأوروبا. الطريق ده هو أسرع وأكفأ طريق ممكن. أي طريق بديل معناه إن الداتا دي لازم تلف حوالين قارة أفريقيا كلها، وده هيعمل تأخير وبطء فظيع في كل حاجة. طيب ايه اللي بيحصل بقى لما كابل من الكابلات دي بيتقطع؟ الانترنت مش بيفصل فجأة زي ما النور بيقطع عندنا في البيت. لا، الموضوع أعقد من كده بكتير. أول حاجة بتحصل إن الداتا بتبدأ تدور على طريق تاني تمشي فيه، بس المشكلة إن الطريق البديل ده دايماً أطول وأبطأ، وده بيعمل حاجة اسمها انفجار الليتنسي. يعني إيه؟ يعني لو الرسالة بتاعتك كانت بتاخد 80 ملي ثانية عشان توصل، ففجأة بتاخد 400 ملي ثانية. فرق ممكن ما يبانش كبير، لكنه في عالم الديجيتال كارثي. وده بيوصلنا لنتيجة حتمية اسمها الاختناق الرقمي. بالظبط زي ما يكون في طريق سريع اتقفل فجأة وكل العربيات اضطرت تدخل حارة جانبية ضيقة. اللي بيحصل ايه؟ زحمة خانقة. هو ده اللي بيحصل للبيانات. الكابلات البديلة بتتزاحم فوق طاقتها، والنتيجة بطء رهيب في كل حاجة، وممكن كمان داتا تقع وتضيع في السكة. التأثير بيبدأ بحاجات بنحسها بسيطة، زي إن مكالمة الفيديو تقطع أو الألعاب الأونلاين تعلق. لكن الموضوع بيتطور بسرعة لكوارث حقيقية. عمليات جراحية بتتعمل عن بعد ممكن تفشل في نصها. نظام سويفت المالي اللي بيحرك فلوس العالم ممكن يتجمد. يعني البنوك بتقف، التجارة بتقف، ده حتى ممكن معاملة الكريدت كارد في أي سوبر ماركت تفشل. والصدمة بقى إن 80% من الأعطال دي اللي ممكن تعمل الكوارث دي كلها سببها مش هجمات ولا حروب، لأ، سببها حاجات عادية جدا زي مراسي السفن أو شباك الصيد اللي بتتشد بالغلط وبتقطع الكابلات. وهنا بنوصل للمشكلة الأكبر. لو الكيبل اتقطع، تصليحه مش مجرد مهمة صعبة، دي مهمة شبه مستحيلة. الرقم اللي جاي ده هيصدمكم. العالم كله بكل الإنترنت اللي فيه بيعتمد على حوالي 60 سفينة بس متخصصة في تصليح الكابلات دي. 60 سفينة بس هم خط الدفاع الوحيد اللي بيحمي اتصال الكوكب كله.
عملية التصليح دي عاملة زي عملية جراحية دقيقة جدا بس في قاع المحيط. أول خطوة بيحددوا مكان القطع بالظبط عن طريق إنهم يبعتوا نبضات ضوء في الكابل ويشوفوا هتقف فين. بعدين بتنزل غواصات آلية لعمق آلاف الأمتار عشان تدور على طرفين الكابل وترفعهم للسفينة. وفوق على السفينة بتبدأ المهمة الأصعب. فنيين متخصصين بيدخلوا غرف معقمة ويقعدوا تحت الميكروسكوب يلحموا كل شعرة إزاز من دول بإيديهم. شغل بياخد تركيز ودقة خرافية. وفي الآخر يختبروا الكابل ويرجعوا تاني لقاع المحيط ويدفنوه. عملية زي دي ممكن تاخد أسابيع. فالخلاصة إيه؟ إن عالمنا الرقمي ده اللي بنحس إنه قوي ومنيع وموجود في كل حتة، هو في الحقيقة معلق على خيط رفيع جدا وهش جدا. المرة الجاية اللي نمسك فيها الموبايل عشان نبعت رسالة أو نفتح أي حاجة، خلينا نفتكر للحظة الشبكة الخفية دي. آلاف الكيلومترات من الإزاز الرفيع اللي مرمي في قاع المحيط واللي شغال في صمت عشان يوصلنا ببعض وبالعالم. الإنترنت ما بقاش رفاهية، ده بقى فعلا شريان الحياة. ومسؤوليتنا كلنا كجيل إننا نحافظ على الشريان ده عشان نضمن إن نبض العالم ده عمره ما يقف.